السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير. نتمنى خوتي تكونوا كلشي بخير وعلى خير يا رب العالمين. خوتي بحال ديما بغيت نشارك معكم ال goûter ديال المنصف اللي هي واحد الحريشه كتجي غزاله غزاله والله العظيم. انا ديما راني مشاركة معكم الحريشات ومطيباهم معكم من الاول حتى الاخر. دابا راه طيبتها وبغيت نشاركها معكم اخوتي، راها كتجي شي حاجة غزاله مع زويته ديال العود، كتجي زوينة زوينة بزاف. شنو نقول لكم اخوتي، والله العظيم الا كتجي غزاله فنه ديال الذرة البيضاء والذرة الصفراء. غنحط لكم العبار اللي درت فيها، كتجي اخوتي زوينة بزاف، كتجي بحال ديال المحلبات اللي كياكلوا في المحلبه مع الرايب. علاش لا ما نديروها لوليداتنا في الدار، كتجي زوينة بزاف. هي اخوتي السميده تكون عندكم رقيقه بزاف، ما ديروش السميده غليظة، كتجي اخوتي زوينة وكتجي هشيشه. انا غنحط لكم اخوتي كاع داكشي اللي درت فيها، غنحطو لكم في صندوق الوصف. راني مطيباها معكم من الاول حتى الاخر، راه مازال سخونة اخوتي، يلاه طيبتها دابا. راه كتجي زوينة وكتجي هشيشه، ها انتم اخوتي، وكتجي محمرة من هنا ومن هنا. ديروها مع زويته العود وكويس داتاي ولا كويس القهوة، ولا مع فريميجات. راه كاين فرماج جوده، راه مسموح لهاد الناس اللي هما مرض السولياك، ولا عسيله ولا اي حاجة اخوتي تكون مسموحة، ولا زبيده بلديه. بالنسبة للناس اللي هما مرض السولياك اخوتي، راه يمكن لهم ما يحسوش بالفرق، ونديروا لهم اي حاجة اللي عندنا في الدار، غير هي تكون خالية من الجلوتين. بحال دابا هاد السميده اخوتي، ديروا السميده الرقيقة اللي كتكون رقيقه بزاف ديال الذرة الصفراء والذرة البيضاء، خلطتهم. انا نحط لكم العبار اللي درت منهم بجوج، غنحط لخوتي في صندوق الوصف. نتمنى هاد ال goûter ديال منصف اللي هو بدون جلوتين يكون في الاعجاب ديالكم، وتشجعوني اخوتي وتدعموني. انا محتاجه لكم والدعم ديالكم، وشكرا لكم والله يدير بحسابكم. شكرا لكم بزاف بزاف. انا كنشارك مع اخوتي شي حاجة اللي نستافدوا منها لينا ولوليداتنا، وهذا الشيء اللي كاين اخوتي، ونتمنى نكون خفيفة على قلبكم. بالسلامة عليكم اخوتي.